كان لعيب كويس مع فرقته، لكن لسه لغايه دلوقتي مع منتخب مصر ممكن يكون مظلوم ان ما فيش كور بتروح له كتير، لكن برضه لازم يتشاء اكتر من كده على ارض الملعب، لازم الفرود يبقى شقي اكتر من كده، لازم يدوحر بلغه الكوره، ينزل تحته ويعفر هنا ويعفر هنا ويعدي ويخبط ويعمل. عايزين نشوف ده يا كوكي، عايزين نشوف ده. استلام طويله في الشمال مقطوعه على وسط الملعب مره تانية، حلوه قوي، ماشي ماشي، حط حط، صلاح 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 عايز يتليم، حلو على الشمال، يلا يا سيد، ارضيه وهي وهوبا، الله الله يا صلاح، الله الله يا صلاح، الله ايه الجمال ده يا ابني، ايه الجمال ده يا ابني، ده انت كلك حلويات يا صلاح، ايه الحلاوه دي يا ابني، اذا كان عندهم كريستيانو عندنا صلاح يانو، اه ياني منك، حلوه حلوه حلوه، دي لمسه ايه دي، دي لمسه ايه دي، بص عبد الله يا عيني يا عيني، ده انت مركب في بطن رجلك ناشنكات، والله يا ابني ناشنكات، حطيته على سن نبله التبانه وحطها على شمال، حلوه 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 للصبح يا صلاح، يا سلام، النجم نجم يا ابني، وبص بص شاور على الراجل على طول، شاور على عبد الله بيقول لهم ايه، الاشاره دي ليها معاني، يعني يا عبد الله ويا ناس خلي بالكوا شويه من عبد الله، خلي بالكوا من عبد الله، حطوه في القلب، حطها له ايه، ده حطها له سلوفان، وادي الراجل قاعد على ارضه، قاعد على ارضه زبون، فرناندو سانتوس هيتجنن، يقول لك مين ده.